السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بعد اذنكم اطلب منكم طلب، يا ريت تقفوا جنبي، مش عايزة منكم كتير. حطوا لي لايك بس للفيديو، واشتركوا معايا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. يا ريت تساعدوني بعد اذنكم لو سمحتم، فضلا وليس امرا. انا عايزة بس اشكر كل الناس اللي هي معايا في القناة جديدة. ربنا يخليكم ليا يا رب، وما تحرمش منكم ابدا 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 العمر كله. معلش انا في ظروف كده، فممكن بعد اذنكم يعني تقفوا جنبي لو سمحتم تقفوا جنبي. هو مش عايزه منكم كتير، يعني هتحطوا لي لايك للفيديو، تكتبوا لي تعليق تقولوا لي رايكم ايه في الفيديو، وتشيروا الفيديو بعد اذنكم يعني. واعذروني بس انا في ظروف وكده، فاعذروني معلش، حقكم عليا يعني، وما تزعلوش مني. انا اسفه جدا يعني. تمام، تعالوا بقى نرجع للفيديو ونشوف شغل الفيديو احنا هنعمل ايه. الفيديو هيبقى مفيد لكل واحد وكله تشجيع ومشجعة لكم جدا جدا يعني، وهتستفادوا من الفيديو كويس قوي. ولكن تعالوا هنشوف هنعمل ايه بإذن الله، وهيعجبكم ان شاء الله بإذن الله. تعالوا بصوا، انا بدأت كان عندي مواعين كتيرة جدا، فبدأت المواعين ديت ان انا اخلصها، يعني كنت غسلاها قبلها بيوم. فبدأت ان انا ابدأ ان انا بمسح الرخامة وكده، عشان نلم الاول المواعين، بحيث عشان اللي احنا هنشوفه ده هنعمل فيه ايه دلوقتي كلنا مع بعضينا. فهنلم المواعين دلوقتي. تمام كده، ببدأ بقى ان انا بوريكم المواعين اللي كانت ايه في الصفاية، ببدأ اصفيها وكده، لان كان عندي مواعين كتير جدا جدا. بدأت ان انا لميتها كلها وبمسح بقى رخامات، عشان هنشوف هنعمل ايه على الرخامة وكده، لان الرخامة دي مفيدة ليا جدا وهتنفعني وهعوزها دلوقتي كتير قوي. تمام، بالله عليكم بالله عليكم اقفوا جنبي ساعدوني، حطوا لي بس لايك والكومنت وشيروا الفيديو كده، واشتركوا في القناة معايا. عايزاكم تشجعوني عشان خاطر ايه، انا نفسيتي تعبانه شويه، بس بالله عليكم اقفوا جنبي في القناه شويه بعد اذنكم يعني. وعايزاكم تتابعوني، والله هنزل لكم حاجات كتيره حلوه. وعايزاكم تقولي لي على افكار برضه اعملها لكم في روتينات، في الفلوجات اللي انتوا عايزينه، انا عناية ليكم. تمام. طيب تمام، كان دلوقتي عندي شويه مواعين مش نضاف وسخين وكده، فجيت طبعا اغسل لقيت ايه، الازازه فاضيه ما فيهاش صابون. ولكن قلت بقى املاها شويه صابون وكده، عشان ايه، بحيث اغسل على طول. والازازه دي بتقعد معايا يعني شويه حلوين، كام يوم، مع المعلقه اللي انا هغسل بها طول النهار، فبتقعد برضك يعني. اصل الصابون ده يا جماعه، الصابون ده خام اللي هو الفريم. تمام. هبدا بقى بغسل الصينيه كده واظبط الدنيا كلها والمواعين كلها اللي في الحوض كده. هبدا ان انا اخلص ايه الدنيا كده، واشوف الدنيا ان نعمل فيها ايه. هوريكم دلوقتي هنعمل ايه، وهنعمل شغل كتير جدا في الفيديو، ويبقى اليوم طويل معايا. بس انا لخصت لكم الفيديو بصراحه، حبيت ان انا اظبطه لكم في المونتاج عشان خاطر الفيديو ما يطولش عليكم وانتوا تزهقوا منه والفيديو يطول عليكم. كده بقى شفتوا المواعين خلصت بسرعه ازاي. خلصت المواعين وغسلت الحوض وظبطت دنيتي. اليوم ده انا قعدت فيه كتير جدا، قعدت فيه كذا ساعه في الفيديو ده، فبحبش ان انا اطول عليكم، وعشان انتوا ايه في نفس الوقت ما تزهقوش. طبعا انا كنت مصطفى كان جايب لي جوافه وجايب لي خضار وحاجات، في حاجات شلتها ما اتغسلتش، وطبعا قلت اغسل بقى ايه الجوافه واغسل الطماطم وكده. طبعا غسلت بقى الطماطم، وبدأت ان انا بقى ايه اخرج الحاجه اللي احنا ايه هنعملها. طبعا انا لازم أنا اصفيها كويس كويس جدا، علشان خاطر بقى ايه ما الميه تكون في قلب الطماطم، بتخلي الطماطم تطرى وبعد كده بتضرب. كده خلاص بدأنا بقى كده هنخرج كل المطبخ كله، هخرجه احطه في الحوض عشان خاطر ايه هنغسله. كده بقى بخرج كل حاجة من المطبخ عشان خاطر ايه لما اجي اغسل بقى اغسل ايه على طول. طبعا اقعد بقى اغسل في المفارش ديت، وهغسل في المواعين دي كلها. يعني انا فضيت الجزء اللي تحت ده كله، غير ما مسكت المطبخ الحيطان قعدت اغسل فيه. انا قعدت من الصبح والله لحد اخر النهار. هو اي نعم خد مني وقت،
اي نعم خد مني وقت كبير جدا، ولكن نظافة بس عشان انا اشجعكم وانتوا تشجعوني. انتوا بتشجعوني بالتعليقات واللايكات، وانا بشجعكم بالشغل. طبعا المواعين كانت كتيرة جدا، بس هوريكم دلوقتي الحاجة قد ايه كتيرة قوي، ولكن فعلا تستفادوا من الفيديو، هيشجعكم ان لو انت وراكي حاجة قومي اغسليها كده وتشجعي كده، ما تكسليش. الشتا جاي، قبل الشتا ما يجي وتكسلي والسقعة وتتكلفتي تحت البطانية او الدفاية او الكوفرت على حسب ما انت بتحبي تضغطي بحاجة. في ناس بتحبش تتقل، ولكن لا احنا بنتقل عشان الجو ساقع وكده. تعالوا بقى بص بقى، انا غسلت المفارش خلاص كده خلصتها. طبعا كنت بدعكها بطريقة رهيبة لانها كانت وسخة قوي. كده بقى المفرش خلاص خلصته، عشان خاطر ايه، كانت المفارش دي مش نضيفة خالص. بصوا كنت بقى عمالة ادعكها ازاي. طبعا مش هينفع ادعكها بسلكة، اللون بتاعها هيروح، ولكن لا بغسل بالليفة وكده اللي هي السفنجة الاسبونشة، عشان خاطر ايه اللون بتاعها ما يروحش. المفرش دي يا جماعة الخامة بتاعتها نضيفة جدا. انا كنت جايبة اللورة على بقرة على بعضها، فالحمد لله رب العالمين لقيت خامة نضيفة جدا وخامة تقيلة عشان تعيش معي، لان في خامات خفيفة جدا جدا اول ما تعمليها بايديكي كده تبص تلاقيها اتفرتكت. كده كنت خلصت بقى المفارش، غسلتهم ونشرتهم، وقلت بقى عبال ما اغسل المواعين كلها وعبال مثلا ما اجمع كل الحاجة هيكونوا هما ينشفوا، يعني اكسب وقت. هما رقم واحد لازم ما فيهاش ترغسل. اول ما بتغسلي المواعين وتلمي دنيتك وما اعرفش ايه وتشوفي شمال ويمين وتشوفي دنيتك، هتبص تلاقي ايه، المواعين بتاعتك خلصت. بص تلاقي قصدي المفارش ايه، نشفت. لان الحاجات دي يا جماعة بتاخد وقت جدا. تمام. بالله عليكم ما تنسوني في اللايك والتعليقات، بالله عليكم بالله عليكم. عايزة تشجيع منكم كده، ربنا يخليكم ليا يا رب، ما تحرمش منكم ابدا. وعايزاكم تدعي لي ربنا يبارك لكم يا رب، عايزاكم تدعوا لي. كده بصوا خلاص كده غسلت اول حبة، لان بس الحمد لله رب العالمين. اول حبة دول بحس ان هم تقال، بس الحمد لله رب العالمين المطبخ ما خدش يعني، كان مشجعني وكان مسليني، وكنت حابة الحاجة دي اصلا ان انا اعملها. انا بعملها كل فترة، يعني ايه بعمل الحاجات دي كل فترة الحمد لله. ولكن هو الحاجة يعني بتتحمسي لما بتتفرجي مثلا على فيديو روتين ولا حاجة، وبتلاقي حد بيعمل حاجة زي كده بتتشجعي. لو انت مكسلة تقومي تعمليها، لو انت معرفش بتتشجعي وتتحمسي وتقومي تعملي شغلك بسرعة. والله بتشجع فعلا. ساعات قاعدة مثلا على التليفون، قاعدة على التلفزيون، قاعدة كده ولا كده، فبتشوفي تتفرجي على فيديو كده تقولي والله لو مش هتعملي شغل هتقومي تعملي شغلانة. وبيبقى كل حماس كده وتشجيع وحلو جدا. كده بقى خلاص يعني ايه بشطف كل الاطباق اللي انا غسلتها علشان خاطر ايه تتصفى، وجمعت كل المواعين اللي انا غسلتها حطيتها على الملاية. فرشت كده ملاية على الرخامة الكبيرة السودا دي، ورحت ايه كل اللي انا غسلته اللي هو الصفة حطيته على الملاية، واللي هو ما الصفاش حطيته مكانه، ولما الصفة جمعته كله على بعضه. ولكن الحمد لله رب العالمين كان المواعين كتير، بس كان يوم حلو وكان كله شغل. ولكن الحمد لله يعني ايه كل فترة الواحد بيعمل حاجة زي كده. قلت بالمرة بقى ايه ماخد الرخامة الحيطان دي معايا، عشان ما عملتهاش برضه بقى لفترة. الناس بقى اللي هتقولك ايه ده ما فيهاش حاجة، ده مش لاقي لها شغلانة، ده بتعمل خص. لا والله انتوا مش شايفين، انا شايفة اكتر منكم. فدوت يا جماعة ايه، دي كانت دهون. فالحمد لله رب العالمين بدأت ان انا اعملها ايه واخلصها. ومش عايزة اطول عليك الفيديو، بحاول على قد ما اقدر اقصر لكم الفيديو عشان انتوا ما تزهقوش مني وما تحسوش ان الفيديو طويل. يا رب يكون عجبكم الفيديو. ما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك في القناة، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. يا احلى ناس في الدنيا واحلى اخوات في الدنيا، وبالله عليكم تشجعوني وتقفوا جنبي. كده كنت خلصتها خلاص والحمد لله. فبدأت ان انا كنت بجيب لها ميه بس بقى وبشطف بالشفشق وكده. عندي شفشق بلاستيك كنت بشطف فيه. بصي انا اوريكم المعاناة كلها بعد ما خلصت وجازت ومسحت المطبخ بقى ونشفته. ادي بقى كل المواعين كلها، والحمد لله المواعين خلصت وايه. واللهم لك الف حمد شكر يا رب. بوريكم بقى الحيطان، بوريكم المطبخ كله. الحمد لله رب العالمين. بص بوريكم اهو بعد ما رصيته، بشيل لكم شنطة الزبالة اهو بعد ما رصيته. بص المفرش نشفت والدنيا اتلمت واتفرشت والحمد لله رب العالمين.